بيخدم في السلول محكوم 75 سنة حبس على 5 شيكين و 5 ملايين و 400 دينار وهو عمره 65 سنة il y a quand même quelque chose qui ne va pas là-dedans. Et c'est à nous maintenant de faire en sorte de ne pas oublier, je n'oublierai jamais. Hein. Puis l'abbaye, il fait le habs, il fait le habs, c'est un aussi avec l'abbaye. Alors ce n'est pas ce qu'on croit. Hein. Alors ils sont en train de faire leur maximum, ils sont débordés, il n'y a pas de moyens. Qui m'a CPG Filsit ou CNSS Filsit ou le pharmacie centrale Filsit, c'est le habs de Filsit. Et ils font de leur mieux. Alors j'ai trouvé des choses incroyables. Il y a une bibliothèque, il y a du positif. Mais quand même, on pourrait faire des choses. Quand même, je vais travailler. Je t'arrête la bête, cigare aux atlas ou les chiquets. صار العباد شباب سيجارو زطلة ولا شي شيكان اسكو من نجموش نلقاو حلول للشعب التونسي حتى اللي يدخل غادي راهو صعيب ياسر من بعد انا ريتها انا لو ديزيسبوار ان سا سي دور سي تري دور مي الحمد لله يا بيه عايش الحمد لله جو كرويي نقول ديما انا نجيب ديما معايا عباد اذكى مني وعباد في طب الواي اخي لقيت عباد عندهم اكثر قلب مني انا جو بونس كي سيتي كومبليكي مي فريمون فو مافي ديمونتري تو سي تو اي بي سلوى العائلات وما العائلات فما عائلات وعائلات ريكوردو كيما قلت لكم انا دخلت كنت عائلتي نسمه انا وعائلتي الصغيره بعد ولينا 1000 في الحزب اخي خرجنا نص مليون اللي قام الحمد لله واسمعني وباش نوفيو مليون ونص دابا كونتينيو سوف كي وليت نتكيف في أربعة سيليكسيون ليجيستاتيس لي مومون لي بلو دور جو فو دير سي تي تيماجين سكو سي تو اي او دوزيام تور تبدي تطلع الدور الثاني تاع الرئاسة وانت وحدك ما عندكش تليفون ما عندكش حتى شيء تنظر روحك وحدك سي اون ديتريس تو تسي با سي تي فيير كانك فرحان ولا كي الكلب وحدك ما عندكش حاجة ويترك تقعد تستنى حتى الغد و 19 فهمت سي كيلك شوز دو تري بارتيكولير والغسرة تاع التشريعية بزاف وحدي راهو انتوما تعرف شنو باش تنفس كي تتعدى الحوار حتى الناس ما تجيش تعمل لايف لان تعدى ريتو الحوار كي هو يبدا يقول حاتم يخرج يعمل هكا خاطر انتم عملتوا كونفرنس بريس ولا رانا ربحنا فانت اللي تفشلين الله
for weed. Oh, I'm back, you guys. You're back again.